اذا كان نحبوا نكونوا صادقين مع دستور 2014، يلزم يكون فما مجلة جماعات محليه، واحنا اعطيناها توصية انه المجلة هذه تكون صادرة وموجودة في اوت 2017. ثم قانون الجماعات المحليه، قانون كبير ياسر، قانون مهم، قانون مهيكل، قانون من اكبر القوانين بعد الدستور. راهو صعيب ياسر قانون الجماعات المحليه، من المستحيل. سيدي، علاش نصعبوا في رواحنا نحن ونعملوا مجلة كاملة للجماعات المحليه؟ اليوم تحب اللي معناتها ماشي في ال logique نربطوا تاريخ الانتخابات بالمجله. تاريخ المجله أي؟ يعني باش نربطوا un point fixe avec un point variable. المجلة هذه إن لم تكن جاهزة في سبتمبر في لا لا، ماهيش آخر الدنيا. مجال انتخابات بلدية دون قانون منظم للجماعات المحلية. لازم انتخابات بلدية في 17 ديسمبر، ولازم انتخابات تكون بوجود مجلة.